أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا قالوا بل نتبع بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق
ينعك بما لا يسمع بما لا يسمع إلا دعاء إلا دعاء ونداء ونداء صم بكم صم بكم عمي فهم عمي فهم لا يعقلون لا يعقلون يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا كلوا آمنوا كلوا من طيبات من طيبات ما رزقناكم ما رزقناكم واشكروا لله واشكروا لله إن كنتم إن كنتم إياه إياه تعبدون تعبدون